أنه لم يكن هناك إرهاب في الجزائر قبل هذه العشرية إطلاقا، وأن هذا الانقلاب هو السبب الرئيس في ظهور الإرهاب. وهذه الجملة أيضا تنطبق على الحالة المصرية، فلم يكن هناك إرهاب في مصر إطلاقا قبل الثورة، قبل الانقلاب، ولكن الإرهاب جاء بعد الانقلاب. تأكيدا لكلام ضيفي الكريم، هناك العديد والعديد من الشهادات العسكرية والتي تؤكد أن جريمة الإرهاب وهذه العشرية كانت بمعرفة النظام العسكري في كل مكان. اخترنا منها هذا المشهد. هل قمت بعمليات أو شاركت في عمليات ضد أناس عزل من السلاح مدنيين بينهم نساء وأطفال؟ في الحقيقة أنا قمت بهذا، أعطوني أوامر، وهذه الأوامر هي أن أنقل شاحنة مدنية وعلى متنها أشخاص مدنيين وهم عسكريون، وتوجهنا من بني مسوس بالذات في الجزائر العاصمة تجاه بوفريك ومع الماء، أناس فقراء وبسطاء في الجبال هكذا. قرية يعني نزل قرية، ونزل من 15 شخص من القوات الخاصة ومعهم جماعة من مكتب الاستخبارات الجزائرية، وذهبوا إلى مكان معين وقتلوا أناس معينين بأسمائهم. عندهم أسماءهم وعندهم كل المعلومات على هؤلاء الأشخاص. هؤلاء الأشخاص كانوا من قبل ينتمون إلى الجبهة الإسلامية للإنقاذ، وبالفعل منذ 92 كانت الاغتيالات خاصة مقيدة. يجب أن نعمل عمليات خاصة بقتل أشخاص أبرياء. السبب الوحيد في قتلهم هم أنهم انتموا يوما أو كانوا يوما مع الجبهة الإسلامية للإنقاذ. أنت مارست القتل بنفسك يا حبيب؟ في هذه العملية أنا أوصلتهم بنفسي إلى مكان معين وتركتهم يذهبون تجاه هذه القرية التي تبعد عن المكان التي تركتهم فيه حوالي 5 إلى 6 كيلومترات، وبعد 3 ساعات وأرجعتهم كذلك إلى الثكنة لكي لا يتعرض لهم أي درك. كانت هناك حواجز للدرك الوطني وللشرطة. هل لم تكن هذه الشهادة الوحيدة؟ أستاذ محمد عربي الزيتون بيقول لي في نفس الحلقة اللي انتم بتدعوها في شهادة من عقيد، نفس الحلقة في برنامج آخر لكن مع أحمد منصور بلا حدود. هذه الحلقة بثت في أوت 2001 وكانت مع العقيد سمراوي، محمد سمراوي، وكان أحد المساعدين لنائب رئيس المخابرات إسماعيل العماري الذي سبق ذكره. يقول سمراوي في شهادته أن إسماعيل العماري قال له: نحن مستعدون أن نقتل 3 ملايين إذا لزم الأمر. وكانوا يحضرون لعمليات اغتيال حتى في الخارج. وهو في الحقيقة انشق عام 96 وكشف أشياء كثيرة، وكتب كتاب فيما أعتقد أن العنوان سنوات الدم في الجزائر، يروي فيه قضايا الاختراق وقضايا التلاعب بالجماعات والتلاعب بالإرهاب، وكيف أن هذه الجماعات أن هؤلاء الضباط الذين حكمونا في واقع الأمر ما هم جاءوا إلا ليكملوا ما كانت تقوم به فرنسا، وهو ذبح الجزائريين وإلحاق الجزائر بالقوى الكبرى لكي تحكمها. وهذا الذي تم مع بوتفليقة بالمناسبة. من جاء ببوتفليقة سنة 99 هم الإماراتيين والسعوديين من الجانب الإقليمي والعربي، ودوليا الأمريكان والفرنسيين، طبعا بموافقة روسية أيضا يومها. هؤلاء جاءوا ببوتفليقة وهم يعرفونه ويعرفون فساده، وفي الداخل كانت دبابة الجنرالات هي التي رافقته إلى قصر الرئاسة.